إلى ولاية تلمسان أين دخل طلبة الصيدلة بكلية الطب بجامعة أبو بكر بالجايد في إضراب مفتوح رافعين شعارات تدعو لإنصاف الصيدلي وإعادة الاعتبار له، خاصة بعد إضافة السنة السادسة في المشوار الدراسي. كما طلب المضربون بإيجاد حلول لظاهرة البطالة التي أصبحت تواجه خريجي شعبة الصيدلة. التغطية كانت للزميل أمين مسعودي.